على سلامتكم. اليوم باش نعملو jus منعش بنين، الكل فيتامين والكل منفعة. صليوا على النبي عليه أفضل الصلاة والسلام. خذيت 5 كعبات سفناريا، عليهم 5 كعبات برتقان حاشاكم. ربيت السفناريا في الروبو هذا خاطر أقوى، ال puissance نتاعو أقوى. ربيتو بالكدا كيف ما تشوفوا. باش نتوا نقلو في الروبو الآخر نتاع ال jus. زدتو السكر، لكم حرية الاختيار، السكر الحلاوة اللي تحبوا عليها انتوما. أنا حطيت يجي 50 جرام مع البرتقان، نحيتو القلوب وهيك اللب الأبيض هذاك اللي في الوسط، القشرة البيضاء ماذا بيكم الكلها تتخلصوا منها. تحطوا كل شيء في ال mixeur، تزيدوا 150 مليلتر ماء وتدوروا الروبو متاعكم. ما تنساوش بين الدورة والدورة ترتحوا الموتور متاع الروبو باش ما يتحرقش، وتتحصلوا على jus خاثر بنين. تنجموا تخفوه كيف ما تحبوا، باش تخفوه bien sûr تزيدوه شوية ماء. انا ما طيبتش السفناريا، حبيت الفيتامينات الكل نستنفعوا بيها. صفيته من بعد. ان شاء الله تجربوها الوصفة وتعجبكم. انا عجبتني على الاخر، مغذي على الاخر jus هذايا منعش. كان عجبكم جربتوه، حطوا لي commentaire قولوا لي كيفاش جاكم وعجبكم ولا. Abonnez-vous، فعلوا جرس الانذار باش يوصلكم كل جديد. Merci explore اللي يتابعوا فيا على تيك توك، j'aime. نحبكم برشا، في الامان.